بسم الله الرحمن الرحيم. آية نمبر 68. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال إنه يقول إنها بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين.